اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين إلى يوم الدين. واش حوالكم البنات؟ واش اخباركم؟ ان شاء الله تكونوا بألف خير وصحة يا رب. ونبداو الروتين تاعنا. بديت لكم الفطور الصباح البنات، راكو كي تعرفوا انا عندي في الدار مقسومين، كاين اللي يحب يشرب فطور جزائري حليب وقهوة، وكاين اللي يحب يفطر فطور صحي. راكو تشوفوا البنات كاين كل هذا روتين تاع يوم السبت. بناتي ولاتي ما يقراوش ال week-end، كلا كاين درت الزيتون، درت هذه الطماطم، وقال شو وربي يقدرنا. انا عندي وليداتي هكا البنات. وقبل ما نبدا لكم الفيديو البنات، ما تنساوش البنات بالتعليق وخاصة الاشتراك، وديروا لي j'aime. لي ما تعرفش خاصة البنات مكتوبة ثم حاجة بلك الاشتراك البنات، وكاينه الاصبع هذاك ديروا like من فضلكم البنات، خاصة الاشتراك يا اخي قلت لكم في ميزان حسناتكم. ونبدا لكم الروتين هذا البنات تاع الفرزه. البنات انا شريت الخضرة وربي يعيننا البنات، والله كلش غالي. شريت بكمية معقولة. انا شريت الفلفل نحتاجه، الجريوات، ومع انه ولادتي ما ياكلوش الخضرة وراح تقولوا لي علاه شريتي. انا شريت الكمية هذه البنات راح ندير la soupe. شوفوا البنات الطماطم انا نستعملها في الدار، هذيك نديرها la soupe، وهذه خليتها لوليداتي ساعة ياكلوها هكاك، بلاتي ياكلوها هكاك، ساعات يقولوا ماما يهزوا كعبه تاع طماطم يشتيوها، même انا نمدها لهم خاطر فيها vitamine C، ونزين بها نديكوري بها السلاطه من الفوق. وشوفوا الحبيبات تاع التشينه هذا الكيلو ولا ب26,000. ربي يقدرنا ويرزق كل اللي ما عندوش، كل محروم بالرزق الحلال يا ربي. هذيك هي الخضرة اللي نحتاجها، انا شريتها اصلا على la soupe البنات. وهنايا شريت القضيان هذا تاع الفطور، هذا المعجون البنات، خلطت معاهم يعني بالطريقة تاعي. راني شريت الخضرة، شريت العجائن، شريت اللحوم، دوك تشوفوا مع الفيديو كملوا الاخر ودوك تعرفوا كيفاه نظمتهم البنات. في اخر الفيديو تشوفوا كيفاه الطريقة تاعي كيفاه درتها في التنظيم، تساعدني باش كي نحتاج نتقاعد نلقاها واجدة، خاصة الحوايج تاع la soupe. دوك تشوفوا التنظيم وقعدوا مع الاخر دوك تشوفوا الفيديو. هنا البنات العجائن انا شريت اللي نحتاجها ولاتي لي يشتيوها. انا جبت الزبدة هذيك البنات استعملتها للفطور، والزبده هذيك البنات راح ندير بها تحلية انا، ولا ممكن راح ندير البراج ولا اي حاجة، راح هكا راح نزيدها مع الفطور تاع الصباح، كان ينقصني مع المعجون والاخرين. الزبدة نزيد شوية براج شوية كاطو ولا حاجة، ساعة كل خطره كيفاش. المهم جبت الزبدة هذيك، même شاريه العظام راكم تشوفوا مع الاخر. هنا البنات بنتي قلت لها جيبها ملوخية، راح جابتها لي توابل، كي شافت مكتوبة التوابل هذيك مكتوبة الفواحه تحس فيها هذيك هي الملوخية. وجبت ثاني لاتاي راح نعود ممكن نتخلى شوية على القهوة تاع في الفطور الصباح. وهنايا كملت البنات هذو القضيان اللي قاعدة نعطيلكم واش قاعدة نقضي باش ما نزيدش نجيب حتى شي. راني كملت الفرماج وكملت هذه هي الملوخية البنات. الملوخية هذه البنات نجيب انا نجيب الذواقه، ما نجيبش الفواحه، الفواحه تاع دزاير شوية مرة البنات، وانا مجربه تاع تونس الذواقه نجي هايلة البنات. الطماطم وهذا البيض جبته بكل البنات، العظام انا نستعملهم بزاف في الدار. البنه البنات زدت جبت لهم شوية باكيات تاع ال flan. وثاني لازم الحبوب البنات، الحمص واللوبيا. العدس انا عندي البنات اللي قبل العدس هذاك تاع، عندي العدس الاحمر وعندي ثاني العدس normal هذاك. وهنايا البنات شوفوا كيفاه مدايره انا التنظيم تاعي. امام عندي تل اللحم البنات قلت لكم خضرة والحبوب والعجائن واللحم، هذو بك شتي باش من هكا في الاسبوع ما يفوت لي حتى الاسبوع ثاني من normal ولا نستعمل هذو. وانا خاصة في ال week-end راكو تعرفوا حاجة تاع عجين les pâtes يحبوا اللحم. وهنايا شوفوا كيفاه قسمت هذه الجريوات، هذه درتها هكا en cas. وهذو البنات شوفوا كيفاه درت طماطم البنات، درت السناريه ودرت الكابويه حنا نقولوا لها مع الفلفل. تبقى هذو البنات راح ندير بهم، زيد لها عندي العدس الاحمر ندير la soupe. هذه هنا نزيد العدس الاحمر البنات، هاكا تعرفوا من بعد البصله ولا. وهذه الثانية البنات دايرة السناريه والطماطم والجريوات، انا كي قلت فيها جريوات نزيد فيها حبات تاع البطاطا. وهذه عندي الجلبانه، شوفوا كيفاه استعملها، انا ما نديرهاش في الصاشيات، خطره درتها في الصاشيه البنات ما القو تاعها مش كيما في القرعة. والحمص شوفوا كيفاه مرنخاتو. الفول ثانية البنات فك نديرو هكا وما نخليه القشر، انا نشتيه كي يكون بالقشره نستعملو مع البربوشه، نسخ كذبش عليكم، انا نشتيه بالقشور تاعو هكا، ما نشتيه كاك ونشتيه بالقشور كي يعود في البربوشه. وهذه خليتها هكا البنات كان كش ما نحتاج ندير العيش ولا بربوشه même الجريوات هذوك بكل يتحطوا. وهنايا البنات هذا هو غدانا المتواضع، خاصة الولاد يقراو. وجدت الغدا، حمرت شوية دجاج مع السلطة، درت شوية شوربة، وهذيك الشكشوكه تاع طماطم والبصله. وما تنساوناش البنات بالاشتراك، وربي يجازيكم خيرا. وفي فيديو اخر، مع السلامة، bye.